مرحبا بكم في قناتي زينب الدريمي وصفاتي يومية. جيت نشارك معكم واحد الحاجة اللي هي تتعجبني وتتحمقني الصراحة وزوينه، يعني الواحد يديرها في الدار اللي يكون مثلا بحال نهار الحد وداكشي، ولا يكمل بشي حاجة يعني déjà مطيب وخاصة شي حاجة، احسن يدير هذه. راه وصفه زوينة وسهلة في التحضير، دغيا توجد وزوينه، خاصة تاع السواقات، يعني تفكرك في السوق وداكشي، يعني خاصة الفول، ولكن ما كانش الفول تقضيو بالحمص فقط. هذه يعني طريقه مغربية زوينة زوينة زوينة. المهم كتسمى طيبو هاري. المكونات ديالها غير حمص مسلوق وشوية المليحه وفلفل احمر حار وكمون، يعني راه المكونات راه معروفين ساهلين، كتبغيو تاكلو تتلوحوا المليحه وكمون وسميتو. يعني اللي بغى يجرب هاد الوصفة راه واعرة، كتدوز باتاي. الا كان عندكم الفول حتى هو تزيدوه، حنا غير درنا تقريبا. اما ديال السوق فراه كيكون ابنن وازين من ديال تاع الدار، ولكن باش نحيدوا الشهوة ديالتنا. نتمنى عجبتكم بهذا الفيديو، حتى نلتقيو في فيديو اخر ان شاء الله، نشارك معكم شي حاجة اللي كتعجبني وبغيت نقترحها عليكم ديروها توجدوها في الدار، يعني شي حاجة اللي spéciale زوينة وتفكرنا بالذكريات ديال الثقافة المغربية التقليدية، يعني شي حاجة اللي زوينة. وتحية للمغاربة واي دولة متابعاني ودكاله خاصة.